اليوم عندنا عملية تزاوج الجولد فيش والأورندا بالحوض. الكثير منكم يقول من الصعب أو من المستحيل أنه يتكاثر الجولد فيش في الأحواض الصغيرة. الحوض مالتي قياسه 60 وارتفاعه 57 والنزال مالته 40 ويتكاثرون بيه. هذا الحوض مخصص اني للتكاثر، اخليه له زرع، بس اليوم كان الزرع قليل فلاحظ اكو بيوض على الجامع، فقعدت الصبح لقيتهم في داخلين مرحلة التزاوج، ضفت لهم زرع وهذا راح يساعدهم انه يوضعون بيوضهم عليه. بس لا تقلقون، مهما كان اذا تأخرتوا يبقى كمية الافراخ اللي تطلع هواية. تطلع الكمية عدد الافراخ هواية اذا كان عندكم فحل نشيط. من الضروري وجود فحل حجمه كبير ونشيط على مود يقدر يطارد الأنثى لأكثر وقت ممكن. أنا هنا بهذا الحوض عندي ذكور 2، اللي هو هذا ذكر الأورندا، وعندي هذا الذكر الكبير الثاني اللي دا يطارد أنثى الجولد الثانية. اليوم عندي أورندا وجولد دا يتكاثرون. هذني الأورندات دا يتزاوجن بيناتهن، وكذلك الجولد. شوفوا من التعب ذيك الأنثى تعبت، انحصرت بين البواري، سي هسه ترتاح وتطلع. هنا دا يطاردها، يصعدها فوق ويعصرون بطنها على مود تذب البيوض. اذا الفحل ما كان عمره كبير وقليل الخبرة ما راح يقدر يحقق هاي النتيجة، انه يطاردها بشكل مستمر ويعصر بطنها ويخليها تذب البيوض. حتى هي الأنثى إذا تشوف الذكر مو قوي، عملية التزاوج ما راح تستمر لمدة طويلة، ونتائج البيض تكون الملقح يكون أقل. وهاي هسه، ولا تخافون ما يأكلون البيض، لأنه بالبداية هسه هو هذا شفاف ما يبين بالنسبة لهم، يبدي ياخذ لون الأبيض الحليبي بعد حوالي 6 ساعات، ويقوى اللون البيض بعد 12 ساعة و24 ساعة يصير جاهز للتفقيس. ولو هو يفقس ورا البعض منه 48 ساعة والبعض من الآخر 72 ساعة، ويستمر لغاية 7 أيام التفقيس. أني أخليهن بهذا الحوض اللي راح يبيضن بيه، وراها أنقل الأسماك مالتي إلى حوض آخر، أنتظر وراها يفقس جميع الأفراخ تفقس، أبقيهم بالحوض هذا نفسه 3 أيام أو 4. أبدي وراها أشيل الأفراخ بنفس هذا المي، أشيل الأفراخ. هسه هذا الأكو بيض وقع ما راح يفقس لأنه ما متلقح زين، فلا تخافوا منه أو حتى تعوفوه. 90% هو ما راح يفقس. هذه أكو بيوض إذا توقع، أما اللي التصقت على الزرع فإن شاء الله 100% تفقس. هسه الأورندات هناك ذبت بيوض جديدة. هذا الفحل الأورندا عمره تقريبا سنة، أي نعم تقريبا سنة، شوية خبرته قليلة
وعندي الذكر الآخر هسه جوي على هاي اللي قبل فترة تسممت بالنفط اللي صورتها، هسه زينة الحمد لله صحتها تحسنت، وهسه تذب أفراخ. حصروها راح يعصرون بطنها ويلقحوها. هي هاي، وهذا في حالها الجولد فيش يظل يطاردها من جوا، عم يرفعها لفوق سمعتوا يعني ذبوا البيوض على ذيك الكفشة مال الزرع، عم نسوي لهم اياه مثل الكفشة. يعني مثل القش مسوي. وهاي الثانية. ويسألون شلون نميز الذكر عن الأنثى. هسه قدامكم هذا ذكر أورندا وذيك أنثى أورندا. يكون جسمه طويل وما عنده ذيك البطن مثل الأنثى. الأنثى يكون بطنها كبير عكس الذكر. شوفوا هسه الذكر تقريبا ما عنده بطن، والأنثى لا، بطنها كروية وبارزة. هذا أول فارق. ثاني فارق، لاحظت أنه عنده زعنفة خلفية سفلى واحدة، أما الأنثى عندها 2. يعني يم فتحة المخرج عندها زعنفتين، والذكر زعنفة واحدة. أما الجولد فيش، الجولد هياته ولو بالتصوير ما راح يبين، بس انتو تقدرون تلاحظوها على اسمائكم. هسه راح تذب بيوض هسه هاي الجولد فيش. والحلو هسه عني دا يتزاوج الجولد فيش ويا الجولد فيش، والأورندا ويا الأورندا. بس هاي يعني ما أعرف نادرة، هم لأنه ما يديرون بال، يعني مو حسب النوع. بس هو الظاهر يعني أكثر من وحدة على بيوض، فأكيد كل واحد راح يطارد وحدة. هو المفروض بعد أكثر ذكور بالحوض، بس أنا ما عندي بس 2، على مود يحققون أكثر عدد من البيوض الملقحة. نجي شلون نميز الذكر عن أنثى للجولد فيش. نميز الجولد فيش الذكر عن الأنثى نفس الطريقة. همينا نلاحظ أنه الذكر جسمه يصير طولاني عكس الأنثى عندها بطن بارزة. شوف هسه الذكر الجولد فيش بدأ يطارد الأورندا. هي خطية صغيرة هي هاي، يعني يا دوبك 6 أشهر. بس بما أنه عندي ذكور بالغة فتقدر تجبر الأنثى على وضع بيوضها. يعني لو كانت الذكور مو بالعمر المناسب لا ما راح يطاردوها، وحتى هي ما راح تذب البيوض، تتأخر. يعني هي باستطاعتها انه تحتفظ بالبيوض ما تطلقها. الحين انه تشوف اكو ذكر قوي ومناسب لها. بالغذاء مالتهم راح هواي يتسألون شنو الغذاء مالتهم المناسب اللي يحفزهم على التكاثر. هواية منكم يقول اني صار لي 10 سنين و8 سنين اربي جولد فيش، بس الجولد فيش ما يتكاثر عندي. الجولد فيش اذا لقى البيئة المناسبة، مي صحي، اكل صحي. شنو الاكل الصحي؟ الاكل الصحي تعطيهم النبات الطبيعي اللي ربنا خلقه مهما كان، احسن من اي غذاء ومن اي شركة تصنعه. هذا طبعا انا مو طعنا بالشركات اللي تصنع اغذية، معظمها تصنع اغذية ممتازة، ولكن اللي خلقه رب العالمين
لا يقارن به أي غذاء مصنع. فاني أوصيكم توكلوهم نبات طبيعي يذبون بالحوض. صح هو غالي يكلف، الجولد فيش ياكل هواية نبات يعني يجزه جز مثل الخرفان، بس اللي انتو اصحاب هواية اللي عنده هواية ما يدير بال للفلوس، او اذا كانت امكانيته ضعيفة. واحنا كنا نفكر مسألة اقتصادية انه هذا النبات غالي واني واحد منكم ما اروح اشتري، ابدي اشتل اسوي لي حوض مزروع اربي بيه النبات، انطيهم شوية والباقي انتظره يكبر. والدليل اني مرة واحدة بحياتي اشتريت نبات، مرة واحدة بحياتي، والباقي كله اني اكاثره بحوض خاص الهن. هذا الحوض مال نبات يكون بيه تهوية، ماطور، فلتر، وإنارة، ضوء شمس مناسب يساعده على التكاثر للنبات. كل ما يتكاثر احط لهم للاسماك مالتي زرع ياكلوه. بالاضافة انه هذا النبات راح يحتوي على حلزونات وكائنات احنا ما نشوفها ولا نفهمها، وبكتيريا تساعد السمكة على النمو ويحفزها على التكاثر. طبعا الغذاء الصناعي ضروري يكسبها دهون للسمكة، من تصير عندها دهون تصير عندها طاقة. وخصوصا الأغذية اللي تحتوي على بروتينات معتدلة اللي هي اللحوم البيضاء. أما اللحوم الحمراء فنكون حذرين من نعطيها للأسماك، لأنه تحتوي على كميات بروتين عالية قد تضر بمعدة سمكة الجولد فيش أو بقية الأسماك. بالإضافة إلى أنها تقوم بتلويث المياه. اللحوم الحمراء لأنه بها نسبة دم عالية تلوث المياه، لأنه تفسد إذا بقت بالمياه الدم يفسد مباشرة، وراح يحتوي على بكتيريا. هاي البكتيريا تساعد المي على التعفن بسرعة وتكاثر، وهي مضرة جدا بصحة الأسماك والمياه. هذه الأطعمة تحفزها على التكاثر. ثالثا انه اكو مسألة جدا مهمة هي الامان. السمكة اذا ما شعرت بالامان ما راح تتكاثر. يعني اذا حست انه هي في مكان مكشوف ومراقبة، خصوصا اذا كانت ما متعودة انه احد يراقبها، ما راح تتكاثر. اما اذا تعودت على صاحبها وكمية الاضاءة هي مناسبة بس مو مستمرة، بالليل تعتيم تام الهن على مود ينزلن بالقعر ينامن نوم عميق. تدرون هي الاسماك تقريبا ما عندها جفان، فبالليل ينامن هنا بالقعر. فاذا ما لقيت الامان والتعتيم التام ما راح تنام بصورة مناسبة. بس هنا راح يوضعون بيوض بعد دفعوها الكوشة هاي مال الزرع عادي، يعني ماكو اشكال. هاي تعبت خطية وهو واقف فوق راسها هلكها. هذا الجولد فيش يعني مجرم، يعني هلكت. هسه ذيك هاي قاعدة ترتاح عافوها. هسه كلبوا بهاي صغيرة، ذيك الظاهر ذبت هواي بيض. هسه حسوا بهاي عندها بيض. طبعا هي تقولهم اني عندي بيض عن طريق افرازاتها، يشتموها ويعرفون هي حاملة بيوض جاهزة للتكاثر، فيبدون يطابقها. هي هم تريد تتخلص منهن. هاي مسألة طبيعية، هرمونات تخبرهم انه هي جاهزة. الفيديو طول اني اسف، بس هي المعلومات بعد كلش هواية، وان شاء الله من تصير عمليات تكاثر اخرى ابلغكم بيها. بعد ابو بيوض اغلبها هاي الوقعات ما غير ملقحة. بعض المربين راح يختلفون وياي،
يقولون لا ملقحة. أنا بالنسبة لي حسب تجربتي اللي بالقعر 90% ما يفقس عندي. اللي يفقس عندي فقط اللي يبقى على النبات، وحتى بأعداد يكون كلش هائلة عكس اللي بالقاع. لأن أني ألاحظهن إنه من تبدي ورا 24 ساعة البيوض، ألاحظ إنه اللي على الزرع تتغير لونها وتتحول إلى أشنة. أشنة يعني بيها شعيرات وهاي. أما بالقاع لا. بالقاع ليش ما تفقس؟ لأنه بالقاع أكو فضلات. هذه فضلات والأمونيا تتجمع جوا، ما راح توفر لا الأكسجين المناسب للبيضة ولا البيئة المناسبة. أما إذا كان فوق يكون كمية الأكسجين عالية وماكو فضلات للأسماك فوق. الأسماك من فضلاتها تطلع تنزل بقعر، وهاي والقعر أكيد ملوث بالفضلات، فراح تفسد البيضة. ولهذا أنا أختلف في بقية الأخوة المربين اللي يقولون بالقعر تفقس. نعم تفقس، بس تموت لأنه المياه تكون كمية أكسجين قليلة وتحتوي على فضلات. أما الفوق لا، فوق غير حالة. هذا كل اللي ردت أشارككم إياه، وإن شاء الله فايتكم الفيديو. تحياتي لكم.